علي فاروقي. جمعانة أرورتي. تعال نشرب شاي. شرب شاي. ادي. انت كعكة، إيه كعكة، لا تروحي. تعال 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 كعكة كعكة. بس لا تتحرك ولا تطالع صوت بنوب. قعود لك، قعود، وينك لك قعود؟ قعود، لك مين عمل فيك هيك لك قعود؟ هن هن. اخذوا شيء من البايكه؟ ما بعرف. ما شفت حدا منهم؟ هن هن هن. لا حول ولا قوة إلا بالله. قوم قوم. فهمت عليك. أنت شفت حدا منهم؟ لمحتهم شيء؟ هذا اللي كممك، عرفت لي مين هو؟ هن عقيد، هن واحد. لك يا أخي مين هن؟ لمحتهم شيء؟ ما بعرف. مين اللي بيعرف لك؟ بس هن واحد خوفني. كل هالقد خفت منه لك قاعود؟ ايه خفت، وهو قال لي انه انا معتر مثله، ما ضربني، بس انا خفت، خفت كثير. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. هي ظافر، راح لكم شي من الطرش؟ راح لنا خروف صغير. جوعان الحرامي باينتم ها؟ هيك الهيئة. يا عقيد، شو ناوي تعمل؟ بشو؟ مشان الحرامي، مو انت عقيد الحارة؟ شو بك ظافر، ليش هيك عم تحكي مع العقيد؟ كل شغلتك خروف ورايح. لا لك خاطر، مو انا اللي بزعل على خروف، بس زعلان على حالنا، حرامي عم يصول ويجول. ما تاخذ على خاطرك عقيد، بس انت كبيرنا، لاقي لنا حله ودوبارة معه لهالحرامي بقى. الله يسامحك، معلش زرعها بداني هالمرة، وحقك وحق كل أهل الحارة برقبتي هي. سلامتك عقيد، سلامتك. الله يسلمك. امشي قاعود، امشي خليني فوتك لجوا. عقيد ليش ما قدحت وكفريت له اسنانه؟ لا لا خاطر لا، الزلمة عم يحكي من المحروم، حق بيده، حرامي وناطط على البايكة تبعه واخذ لهم خروف. شو بدك يحكي؟ معلش اخطي، امشي معي امشي. والله.